السلام عليكم. بالنسبه اليوم غادي نشوفوا un exercice sur les amplificateurs opérationnels en mode linéaire. Donc اول حاجه خاصني نعرف واش هاد l'amplificateur خدام واش en mode linéaire ولا en mode non linéaire. دونك باش تنحكم عليه تنشوف لا رياكسيون ديالو واش نيجاتيف ولا بوزيتيف. دونك هنا تيبان لكم هاد لا بورن موان lié à la sortie. une fois تكون عندكم الموان ديال l'amplificateur lié à la sortie تنقولوا في هذه الحاله ان l'amplificateur est en fonctionnement linéaire ولا تنقولوا le mode de fonctionnement est linéaire. donc هذه هي اول حاجه غادي نكتبوا هي le mode de fonctionnement est linéaire. علاش justifier par exemple votre réponse car la réaction est négative. Une fois que la réaction négative, c'est-à-dire que V- est lié à la sortie. هي la réaction négative. Une fois تكون عندنا le mode de fonctionnement linéaire, شنجي نحط ان V plus égale à V moins. Une fois تكون عندي le mode de fonctionnement est linéaire تنجي تنحط V plus égale à V moins. يعني la tension V plus تكون تساوي la tension V moins ديال l'amplificateur وديما تعطيكم ان l'amplificateur est parfait. هاد l'amplificateur فاش يقول لك parfait نجي نحط ان U plus égale I moins égale à 0. هذه الا قال لك ان ال AOP ديالك l'amplificateur opérationnel راه parfait. C'est bon. donc هنا قلنا I plus راه هي لو كورون اللي هنا و I moins راه هو لو كورون اللي كاين هنا. سي كلير. دونك هنا حنا نجيو نحسبوا V plus ونحسبوا V moins باش نلقاو VS en fonction ديال لي زونطري. دونك هنا تيبان لك ان عندنا جوج ديال لي زونطري وهاد لي دو زونطري غاديين لابورن موان بجوجهم غاديين لابورن موان. دونك فاش يكون عندك واحد لو مونطاج اللي فحال هكا وعندك جوج ديال لي زونطري باغ اكزومبل غاديين لابورن موان هذا تنسميوه اديسيونور انفيرسور يدير لينا لا سوم ديال هاد لي دو طونسيون غادي يدير ليهم حتى لانفيرس. الا كان عندك مثلا ان اوتر مونتاج اللي فيه VE1 و VE2 وبجوجهم غاديين ل V+ راه نسميوه اديسيونور نون انفيرسور. سي كلير. دونك هذا اون فوا نشوف مونتاج بحال هكا فيه جوج ديال لي زونطري وغاديين بجوجهم لابورن موان دونك هذا سي ان اديسيونور inverseur. Donc le nom de ce montage est un additionneur inverseur حيت les deux tensions غاديين la borne moins. donc هذا هو le nom ديال le montage. C'est bon. donc d'abord باغي نحسبوا VS en fonction de VE1 ou VE2. باغي نحسبوا la sortie ديالنا VS en fonction de VE1 et VE2. شنو غادي نديرو؟ غادي نحسبوا V+ ونحسبوا V- وحنا ديجا عارفين ان V+ égale V- نديرو هاد ليغاليتي باش نقدروا نخرجوا VS en fonction ديال les tensions d'entrée. دونك بالنسبه ل V+ اللي هي هذه تيبان لك ان لا بورن بلس فين غادا لاماس. دونك V+ اللي هي هاد لا طونسيون اللي شاده من هاد البوين جوسكا لا ماس اللي هي هذه V+ ايغال ا 0. دونك V+ هنا نحطوها ايغال ا 0 ونجيو ونحسبوا عاوتاني في موان هنا تيبان لك عندنا واحد النوع اللي هي هذه. هاد النوع راه هي هذه يعني بحال هاد جوج ديال لي ريزيستانس ولا ثلاثه ديال لي ريزيستانس ملاصقين في نوع وحده. يعني نقدر نهز لو مونتاج من هنايا ونرسمو باغ اكزومبل هنا لتحت. دونك هنا شي بالك تيبان لك ان لا ريزيستانس R1 وهاد لا ريزيستانس اللي حتى هي سميتها R1 و R2 مشاركين في واحد النوع. دونك نرسمها بحال هكا باغ اكزومبل هذه هي R1 ها R2 par exemple R1 الاخرى
دونك باغ اكزومبل هادي هاد لا ريزيستانس R1 راه هي هاد لا ريزيستانس هادي، وهاد R1 هادي راه هي هادي، راه غير قلبت سلوكه وصافي. وهنا عندكم لا ريزيستانس R2، دونك نجي هنا ونرسمها. R2 دونك وهنا في هاد البوين هادي اللي هي نو هي فين كاينه في موان، دونك هذه هي في موان. سي بون، هذه هي في موان. في موان هنا بالنسبه لهاد لا ريزيستانس R1 شنو لا طونسيون اللي كاينه هنايا؟ سي VE1. دونك نجي هنا وندير في بالنسبه لا ريزيستانس الاخرى R1 اش كاين لا طونسيون اللي كاينه هنا؟ ها هي تتبان لكم في E2. دونك نجي هنا وندير في. وبالنسبه ل R2 لا طونسيون اللي كاينه هنايا سي VS. سي بون، سي لا طونسيون VS. دونك حنايا شنو الهدف ديالنا؟ هو اننا نحسبوا في موان، نحسبوا هاد لا طونسيون اللي كاينه في هاد النو هادي. دونك الا رجعتوا عاوتاني لي فيديو اللي درت من قبل غادي تلقاو واحد التيوريم اللي تتسمى تيوريم دو ميلمان. هاد التيوريم دو ميلمان شنو تتقول لك؟ تتقول لك الا بغيتي لا طونسيون اللي كاينه في هاد النو هادي شنو تدير؟ تجي تدير في موان ايكال، دير واحد الكسر. دونك اش ديرو؟ في موان تتساوي VE1 سور R1 تتساوي VE1 هادي تتسمى تيوريم دو ميلمان. VE1 سور R1 بلس VE2 سور R1 سور هاد لا ريزيستانس هادي. دونك هادي سور هاد لا ريزيستانس بلس هادي سور هاد لا ريزيستانس اللي هي VE2 سور R2 بلس عندكم هنايا هنا لا ريزيستانس R2 ولا طونسيون اللي مبرونشيه هنايا سي VS. دونك غنديرو VS سور R2. دونك هنا واحد الخطا، انا سور R1 سي لا ريزيستانس R1 هنا VE2 سور R1. دونك ولتحت نجي ندير 1 سور R1 هادي 1 سور R1 تنحطها هنا بلس 1 سور R1 بلس 1 sur la résistance اللي كاينه هنا سي R2. دونك هذه هي تيوريم تتسمى تيوريم دو ميلمان. هذه تتسمى تيوريم دو ميلمان. سي بون. تيوريم دو ميلمان عند عطاتكم في موان تتساوي VE1 sur R1 plus VE2 sur R1 plus VS sur R2 le tout sur 1 sur R1 plus 1 sur R1 plus 1 sur R2. or حنا عندنا V plus égale à V moins. دونك الا كانت V plus égale à V moins يعني هاد لو تيرم هذا راه تيساوي زيرو. عندكم V plus اللي هي هذه، دونك عندكم V plus اللي هي هذه، وعندكم في موان اللي هي هذه. دونك حنا عارفين ان في بلس ايغال ا في موان. دونك هاد لو تيرم اللي هو في موان راه تيساوي في بلس اللي هي زيرو. دونك هادشي اللي غنديرو غادي نعوضو. دونك نديرو VE1 غادي نديرو VE1 sur R1 plus VE2 sur R1 plus VS sur R2. bien sûr بحال تدير هاد لا طونسيون ايغال ا زيرو. او حنا عارفين ان هذا المقام ما عمرو تيكون تيساوي زيرو. دونك غتبقى لكم غير هذا البسط هو اللي تيساوي زيرو، يعني غيبقى لكم هذا لو تيرم الفوقاني اللي هو البسط هو اللي تيساوي زيرو. سي كلير. دونك عندكم هذه كامله تتساوي زيرو، وحنا اون سي كو هذا المقام هذا ما تيساويش زيرو، ما عمرو يقدر يكون تيساوي زيرو. دونك غتبقى لكم غير VE1 sur R1 plus VE2 sur R1 plus VS sur R2 هي اللي تتساوي زيرو. ومن هنا غنحاولوا نخرجوا VS. سي بون. دونك
هنا نديرو امبليك عندكم VS sur R2 égale moins VE1 sur R1 moins VE2 sur R1. Donc VS égale moins R2 fois VE1 sur R1 moins R2 sur R1 fois VE2. هنا تيبان لك انهم هاد لي دو تيرم مشاركين في R2 sur R1 وكاين هاد الموان، دونك نخرجوه نديرو في اس ديالنا ايغال موان R2 sur R1 عامل VE1 plus VE2. دونك هنا لقينا ان VS تتساوي moins R2 sur R1 fois VE1 plus VE2. هنا تيبان لك ان لو مونطاج ديالنا عطيناه واحد لا طونسيون VE1 وعطيناه واحد لا طونسيون VE2، دار ليهم لا سوم، دار ليهم لاديسيون ديالهم وضربهم في واحد موان R2 sur R1، يعني هذاك لا سوم ولا انفيرسي. سي كلير، دار ليه لانفيرس ديالو. سي بون. دونك هادشي اللي سماوه اديسيونور، دار لا سوم ديال لي دو طونسيون، انفيرسور حيت هذاك لا سوم انفيرسه. والسلام عليكم حتى ليكزارسيس الجاي.